هنتعرف على واحد يعتبر من مهمشين الفن، وهو الخواجة بيجو. اسمه الحقيقي محمد فؤاد أمين راتب، من مواليد 1 مايو سنة 1930 في إحدى محافظات الصعيد. حاصل على بكالوريوس تجارة من جامعة القاهرة سنة 1952. درس اللغة الإنجليزية وكان متقن ليها. عمل فؤاد راتب في إدارة الصناعة ووصل لمنصب مدير عام إدارة الإحصاء والاستعلامات باتحاد الصناعات المصرية بمرتب 40 جنيه. شغل فؤاد مناصب عديدة نظرا لكفاءته وذكائه. كان فؤاد راتب إداري حازم جدا، فاعتمد عليه موظفينه في إنهاء مشاكلهم، فانتخبوه رئيس مجلس إدارة نقابة عمال ومستخدمي اتحاد الصناعات. فؤاد راتب من مواليد الصعيد، ولكنه عاش في القاهرة، بس بقى كان جيرانه خواجات، عاش معاهم واختلط بيهم، فبقى بيقلدهم في طريقة الكلام وحتى المشية وفي كل حاجة. وبرده كمان شكله كان خواجاتي جدا، فقدر يقدم برنامج إذاعي عن المتناقضات كواحد خواجة بيقدم فقرة عن الريف. ولعل السبب في نجاح الخواجة بيجو إنه كان خواجة ابن بلد عايش في الحسين والسيدة، وكان خواجة غلبان وسنكوح، كان دايما عايش وسط طبقات الشعب الكادح، وكان بيعبر عنهم وعن مشاكلهم وأفراحهم وأعيادهم. ولما اتسأل إيه رأي الخواجات في شخصية الخواجة بيجو، قال إنهم راضيين عن الشخصية الفنية جدا، فهو بطبيعة عمله كان بيسافر كتير جدا في دول آسيا وأوروبا، فلما كان بيتعامل هناك مع الناس ويعرفوا إن الخواجة بيجو كانوا بيفرحوا بيه جدا. الخواجة بيجو ده بقى شارك أبو لمعة الأصلي وفتلة والفتوة في برنامج ساعة لقلبك، وده من أشهر البرامج الإذاعية اللي كانت ناجحة جدا. ولكنهم بقى فجأة تركوا البرنامج، واتهمهم أحد الصحفيين بالغرور، وقال إنهم جحدين، سابوا الإذاعة وهي اللي عملتهم وهي اللي صنعت منهم نجوم وقادرة تجيب غيرهم وتعمل نجوم غيرهم. والسبب بقى في تركهم الإذاعة أجورهم كانت قليلة جدا، فهم اجتهدوا في الشغل جدا ولكن بلا مقابل مجزي، ففضلوا ان هم يروحوا مكان تاني علشان يلاقوا فرصة أفضل. بس بقى من ناحية تانية كان مدير عام الإذاعة كان بيحاول ان هو يرفع لهم أجورهم، والحقيقة بقى ان الزيادة ما كانتش أكتر من جنيه. وكمل بقى الصحفي هجومه عليهم وقال خليهم يوسعوا طريق لغيرهم من الناشئين علشان يطوروا من فن الفكاهة. بس بقى الحقيقة الإذاعة ما لقيتش زيهم ولا ازدهر فن الفكاهة بعده، وخسرت الإذاعة أبطال ساعة لقلبك للأبد، وكل ده علشان جنيه. وشارك بعد كده فؤاد راتب في بعض الأفلام في السينما بصحبة أبو لمعة الفشار، وكانت أدوارهم ناجحة جدا وجميلة، أعجبت الجمهور، وخصوصا إنهم اتعرفوا على أشكالهم الحقيقية. ومن أشهر الأفلام اللي شارك فيها الخواجة بيجو إسماعيل ياسين في مستشفى المجانين، وظهر في مشهد في فيلم عروس النيل لما كان بيقول نكتة، بس ما استمرش في المجال الفني كتير، فسافر للكويت سنة 1968 للعمل بالعلاقات العامة بإحدى الشركات، وبعد كده التحق بالعمل في التلفزيون الكويتي كعضو أساسي في جميع اللجان والاجتماعات اللي بيعقدها التلفزيون. وفي منتصف السبعينات أصيب بشلل نصفي وعاد لمصر سنة 78، وفضل مريض لحد سنة 86 لحد ما أصيب بأزمة قلبية وتوفى على إثرها رحمة الله عليه.